السلام عليكم متابعي المنبر الرياضي. احنا الان كنتواجدوا امام مقر عصبة سوس لكرة القدم بمدينة اكادير. بعد قليل عرفت اجراء قرعة منافسات بطولة الموسم الجديد للقسم الرابع موسم 2014-2015. هذه المنافسة هذه وهذه الاجواء ديال القرعة اللي عرفت حضور مجموعة من ممثلي اندية كرة القدم المنضوين تحت لواء عصبة سوس لكرة القدم في منافسة القسم الرابع. كذلك القرعة عرفت حضور مجموعة من أعضاء وكذلك المكاتب المسيرة أو المكاتب المديرية لعصبة سوس لكرة القدم، على رأسها السيد عبد الله أبو القاسم رئيس عصبة سوس، بالإضافة إلى حضور مجموعة من الزملاء الإعلاميين بهذا الحدث هذا لإلقاء تغطية إعلامية مكتفى. الحدث اللي عرف كذلك العديد من مناقشة العديد من النقاط الأساسية بالقرعة وكذلك اللي تهم فرق القسم الرابع. نسيروا بخلاصه بايجاز ان القرعه راعت من خلالها المنافسه وكذلك المكتب المديري للبرمجه راعى من خلال المنافسه والقرعه راعى من خلالها سياسه القرب ما بين الفرق وكذلك تخفيف الضغط على هذه النوادي اللي كتمارس ضمن منافسه القسم الرابع. كذلك الحدث عرف العديد من تدخلات السيد رئيس عصبة سوس السيد عبد الله أبو القاسم إجابة على مجموعة من التساؤلات وكذلك مجموعة من الأسئلة اللي يطرحها مجموعة من الزملاء الإعلاميين، أهمها الحيف اللي كيطال جهة سوس مصدرعة وكذلك ملعب أدرار اللي تم الإقصاء ديالو من منافسات كأس العالم الأندية، وكذلك مجموعة من الأمور اللي كتهم مصاريف التحكيم بالنسبة لأندية عصبة سوس. نخليكم مع موجز من هذه التدخلات تشاهدوها في خلال الروبورتاج التالي. بأعضاء المكتب المديري لعصبة سوس وممثلي أندية القسم الرابع وكذلك الزملاء الصحفيين من صحافة مسموعة وصحافة مكتوبة كذلك. إذن على بركة الله سنبدأ هذا العدد الخاص كما قلت لتغطية سحب قرعة منافسات القسم الرابع التابع لعصبة سوس لكرة القدم بكلمة رئيس عصبة سوس لكرة القدم السيد عبد الله أبو القاسم الذي نرحب به بالمناسبة. عبد الله تفضل. مرحبا بإخوة في راديو بليس ومرحبا بكافة مستمعي هذه الإذاعة وخاصة البرامج الرياضية منها، كما أرحب بالإخوة الإعلاميين لمختلف المنابر الإعلامية المسموعة المرئية الإلكترونية والمكتوبة، وأرحب كذلك بالسادة ممثلي الأندية الذين يحضرون معنا اليوم لسحب قرعة بطولة القسم الرابع. وقبل ذلك إذا سمحتم لابد أن ننوه بهذه المبادرة التي تنظمها لجنة البرمجة التي نظمت سابقا على مستوى القسم الثالث وتنظم اليوم كذلك على مستوى القسم الرابع. ونعتذر عن عدم اختيار الوقت المناسب الذي تزامن وظروف عيد الأضحى. من طبيعة عيد الأضحى تخرج شوية الحركية والسفر إلى آخره، ولكن مع ذلك فالحاضر من الغائب، ولكن الآن معنا الإذاعة القريبة منا لتنقل تفاصيل هذا القرعة لجميع المستمعين وجميع المتتبعين، ونتمنى كذلك أن تساهم هذه القرعة في توفير الكثير من التعب وتوفير الكثير من الإمكانيات، وهذا غرضنا باش نحاولوا نقلصوا من المصاريف ديال الأندية. القرعة ما جاتش عبثية، جات واحد العمل اللي كنشكروا عليه الإخوة في لجنة البرمجة والمنافسات اللي اجتهدوا أكثر. الغاية الأساسية والهدف الأساسي وهو أننا نحاول نساهموا ولو بتقليص المسافة ما بين الأندية. في هذا العمل غنكون ساهمنا كذلك في تقليص مصاريف هذه الأندية. كنتمنوا لكافة الإخوة الحاضرين يعرفوا الموسم الرياضي 2014-2015 موسم متميز، موسم مزدهر، اللي غتشجعنا كذلك في المزيد من بذل الجهود لدعم ومساندة هذه الأندية. إذا شكرا لك سي عبد الله أبو القاسم. الكلمة الآن لرئيس لجنة البرمجة كريم مشرف. كريم مساء الخير. شكرا أخت سعيدة. دوري مرحب بالإخوان الزملاء الصحفيين وإذاعة راديو بلوس ورؤساء وممثلي الأندية عصبة سوس لكرة القدم الأندية ديال القسم الرابع. دوري كنقول عيد مبارك سعيد على جميع الحاضرين. قرعة القسم الرابع ربما خرجت من المعلومات
المجموعه ديال قلميم. المجموعه الاولى قلميم والنواحي اللي كتكون من 12 فريق اللي فيها الفرق ديال النادي البلدي المحسن، نادي بيزكان، بلاد الصحراء قلميم، نادي تاكانت، ناحيه الجيش، الجيل الجديد، نجاح قلميم، هذا فريق جديد، مستقبل اسرير، جمعيه ابينو، امجد، ابقى، تحدي قلميم، نادي باص، كيتان، هاد الانديه كلهم تقريبا راه انديه جديده على الاصبع ديال اللي كنرحبوا بهم من هذه المباراه. بالنسبه للمجموعه الثانيه كانت المجموعه ديال اقليم ديال تيزني، وحاولنا ما باش نقربوا المسافات بين الانديه، وضفنا اقرب مسافه اللي هو الفريق ديال شباب سيدي والسيف وامل مسا ونهضه بالفعل. وهذه المجموعه اللي كتكون 12 فريق اللي هما مولوديه التنزيل، إتران تيزني، رجاء تيزني، شباب سيدي والسيف، اتحاد ولاد شرار، نهضه تفروق، امل مسا، جمعيه وجان، نهضه بالفعل، النادي البلدي القصاص، شباب اي فريم، جمعيه تلال. فيما يخص الأندية ديال أكادير الكبير بما فيه إنسكان، عمالة إنسكان، عمالة أكادير، عمالة تارودانت، عمالة الشوكة إتباع، حاولنا ما أمكن باش نجمعوا الأندية، لأن ربما المسافة قريبة ما كتجاوزش 80 كيلومتر، وخدينا أبعد المسافة اللي هي المجموعة الثالثة أدرى اللي يتباها في المرتبة الأولى في المجموعة، وفي المجموعة الرابعة خدينا فريق أطلس تاليوين اللي هي ابعد مسافه، وحاولنا ما يمكن باش نقسموا الانديه باش يكون واحد ديال تكافؤ الفرص بين جميع الانديه. المجموعه الثالثه كتكون من ادرار فيها اجاكس تالودانت، السياج جمعيه بخربان، شباب اي كاميرا، مجدين الشام، املاك سوسي اللول، رجاء التشيره، حسنه مسكاو، جمعيه التعليم، اشبال القدس، اتحاد بورغان، جمعيه حي محمد. فيما يخص المجموعه الرابعه كتضم اطلس تاليوين، فريق تالودانت، اولمبيك الكردان، مستقبل ازرو، امل طلبه، شباب سيدي بيبي، شباب الراس، جمعيه تيويزي، نادي اولي التمره، اتحاد المشكات، اصدقاء سوس، امل اكادير، دفاع انصار النصر. كما كتعرفوا ان هذه السنه هذه عندنا تقريبا 11 فريق اللي هو 11 فريق جديد اللي كنرحبوا بهم في العصبه ديالنا، مرحبا بهم معنا. كما كتعرف انه كاين مشكل ديال الضغط ديال الملاعب في سوس. هذا المشكل هذا حاولنا ما امكن باش نتفاداو، باش نخلقوا بعض الثنائيات في المجموعات، يعني واحد الفريق كياخذ واحد الرقم، الفريق الاخر كياخذ الرقم، باش واحد الفريق كيكون مستقبل، والفريق الاخر كيكون خارج الميدان ديالو، ونوصلوا باش نخرجوا فيه الضغط على الملاعب. نمروا العمليه ديال القرعه ونعطيو السي رشيد الوظيفي هو اللي يبدا في المسائل ديال شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. دوري كنرحب بالاخوه ممثلي الانديه واعضاء المسؤولين والاخوه الصحفيين. بالنسبه لقرعه القسم الرابع كما كتعرفوا ان قسمنا الفرق لاربعه مجموعات. هناك المجموعه الاولى فيها مجموعه الجنوب
قيمة فريق أصدقاء سويس رقم 9 تفضل رشيد. الآن نمر للمتبقية والأرقام المتبقية مباشرة. رقم 3 فريق أولمبيك بلدان الذي هو التصور التي مقابلتين لك يتم وجهها الاحتجاجات والمراسلات كنكون حتى إلا غنقولوا كنوضعوا نفسنا كعصبة سوس على المستوى الوطني كنقارنوا الجهودات اللي كتبذلوها إخوة رؤساء الجامعات في الجامعات الموجودة في الفنون التراثية العصبة، فكنعتقدوا بأننا عصبة سوس يجب أن نفتخر مقارنة مع العصبة الأخرى. المشاكل التي تعاني منها العصبة الأخرى بالدرجة الأولى عصبة الدار البيضاء الكبرى. عصبة الدار البيضاء الكبرى تعلمون أن الأندية يمنع عليها أن تشارك أكثر من فئة واحدة، إما فئة الصغار إما فئة الفتيان إما فئة الكبار. كنتكلموا عن الأندية تاع الأسر، هنا كاين نقص كبير وخطير جدا على مستوى البنية التحتية. الآن الملاحظة اللي كنشوف في هذه المجموعة، أولا الآن القرعة ديالها فيها 7 ديال الأندية جديدة، 7 الأندية جديدة. الجيل الجديد نجاح كبير، المستقبل أسري، جمعية أباينو، تمدود أقا، تحدي قلمي، نادي فاس، إفراد. هذو كلهم مجموعات جديدة، أندية جديدة، معناه أن هناك كذلك ملاعب جديدة. العصبة كتبت لجنة متكونة من 4 أشخاص تقنيين حكام إداريين لقام بزيارة هذه الملاعب. آخر زيارة اللي كانت هذه اللجنة كانت يوم الجمعة الأخير، يعني بحال الجمعة يعني تقريبا واحد 6 أيام الآن، وغادي تكون زيارة مقبلة إن شاء الله مباشرة بعد العيد. ولاحظنا بأن هناك أشغال تقدمت كثير في هذه الملاعب ديال هذه المناطق. بهذه المناسبة كنشكر الإخوة قلمي السي مولاي حسن بن خلفة نائب رئيس العصبة، وكذلك ناقش عين واحد المجموعة ديال الناس اللي في الحقيقة بذلوا واحد المجهود جبار. بهذه المناسبة لا بأس بأن أجف للإخوة الحاضرون وللإخوة الإعلاميين أننا بصدد خلق فرعية لعصبة سوس بمدينة قلمي إن شاء الله في الأيام القليلة القادمة، علما أن هذه الفكرة كانت قد تم تداولها في عصبة سوس منذ سنة 1994، والمشروع للأسف الشديد لم يصل إلى مبتغاه أو إلى الهدف منه. والآن شرعنا باقتراح من الإخوة في قلميم لخلق هذه الفرعية في مدينة قلميم التي ستتحمل مسؤوليتها ابتداء إن شاء الله من هذا الموسم. لا بأس كذلك أن أذكر أن الحركية كنتمنى الحركية اللي موجودة في الملاعب والحركية اللي موجودة في خلق أندية جديدة أن لا يتم التخلي عنها مباشرة بعد الانتخابات، أن لا تكون هذه مناسبة انتخابية. كنتمنى تكون مناسبة رياضية، وكنتمنى باش يكون الفصل والقطيعة ما بين السياسة والرياضة. فالرياضة مجال أخلاقي تربوي إنساني اجتماعي، والسياسة لها ميدانها الخاص. فمزج هذين العنصرين مزجهم وخلطهم أعتقد أنه حيث مزجنا السلبي والموجب في التيارات الكهربائية كتعطينا غير قطع التيار الكهربائي وقطع كذا. فكنتمنى هذه الرسالة توصل للإخوة، وكنتمنى أن هذه الأندية الجديدة أن يتم ضمان الاستمرارية لها. أنا أعتبر الآن لأن ظروف العيد الآن هي اللي خلت الأشغال توقف في هذه الملاعب، ولكن أشغال على قدم وساق في هذه الملاعب. كذلك كاين أندية أخرى جديدة من غير هذه الأندية اللي في هذه المجموعة اللي غادي تكون المجموعة الأخرى. كاين النادي البلدي الخصاص
شبابية ورايين، وكذلك جمعية أملاك سوس أيت ملول. هذه كذلك إذا فكنلاحظوا لأن جمعية إخوان كنلاحظوا لأن عندنا تقريبا 11 نادي جديد في عصبة سوس لهذا الموسم. معناه 11 نادي جديد كتعني 11 ملعب جديد، كتعني 11 مدرب جديد، كتعني إضافة مقابلات أخرى وإضافة توسيع القاعدة. حينما نقول توسيع القاعدة فكذلك عصبة سوس تسجل منذ السنة الماضية إلى اليوم الرقم القياسي المغربي على المستوى الوطني في عدد الرخص. تجاوز عدد رخص عصبة سوس 7000 رخصة، حيث الاحتكار ديال هذا الرقم كان موجود في مدينة الدار البيضاء الكبرى. إيقاف نمو الأندية والفئات في مدينة الدار البيضاء بانعدام البنية التحتية فتح المجال وفتح الفرصة لعصبة سوس لتحقق هذا الرقم القياسي في عدد الرخص. عصبة سوس كذلك حينما نقول عصبة سوس نقول عصبة سوس، لا أقول رئيس عصبة سوس، أقول عصبة سوس هو المكتب ديال المدير. كل الأفكار وكل الاقتراحات يتم تداولها والاتفاق عليها ومناقشتها داخل مكتب المدير. عصبة سوس قررت خلال الموسم أن تؤدي مصاريف التحكيم لجميع الأندية، مصاريف التحكيم اللي فئات صورة الصغار والفتيان والكبار ولكرة القدم والبراعم ولكرة القدم داخل القاعة ولكرة القدم النسوية، أن تؤدي مصاريف التحكيم لهذا الموسم. مصاريف التحكيم لهذه الأندية اللي غادي تكون بلغات أو وصلت تقريبا 167,000 درهم، 16 مليون و700 167,000 درهم و155. هذا هي ديال الأندية ذاتها. ولكن لو تبقى تسمحوا لي نقول لكم واحد القضية، حنا الأندية غادي يسدوا لهم في الحسابات البنكية ديالهم تعويضات تاع الحكام، ولكن اللي كنمشي نادي كنسالو شي حاجة غنتقطعوا عليه. أنا كنعطيو ديال منه وناخذ القصة. وبدورنا في راديو بليس نرحب بجميع مديري أندية القسم الرابع والنتائج الرياضية في
نتأسف كذلك لتنقيل مباريات كأس العالم للأندية من مدينة أكادير إلى مدينة الدار البيضاء إلى مدينة الرباط. نحن لسنا ضد وجود مدينة الرباط في هذا، ولكن نتأسف عن حرمان ساكنة مدينة أكادير وجمهور مدينة أكادير ومستثمرين مدينة أكادير من هذا الجانب. ولكن أحمل المسؤولية وكامل المسؤولية لمنتخبي هذه المنطقة، لأنني اتصلت بهم برلمانيا على جميع بمختلف انتماءاتهم السياسية، لأن لهم صفة تشريعية لمحاولة المطالبة بإبقاء أكادير مدينة مونديالية أو لكأس العالم، وكذلك أن تكون الرباط. فما المانع أن تكون أكادير والرباط ومراكش، ولكن لا نتفق ولسنا متفقين ونحس بأن هناك ظلم في حرمان مدينة أكادير من هذا التظاهرة الدولية، علما أن رئيس الفيفا ونائب السيد محمد روروة وعدوا في المونديال السابق بأن يكون التنظيم المقبل لمدينة أكادير موازاة. مع ذلك تم التمويل بجمهور مدينة أكادير وبمنطقة سوس وبملعبها وغيرها، ولكن للأسف الشديد ملعب كبير يتوفر على جميع المعايير ويحرم من تنظيم هذا الدوري العالمي. أشكرك على هذا السؤال، لأنك أخت سعيدة ذكرتني بمشروع مهم جدا واللي جامعة الملكية المغربية برئاسة الأخ السي فوزي الرجاع ذات مبادرة لإنجاز بناء مقرات جديدة لجميع العصبة بجوار كل مقر عصبة ملعب. هناك الآن رصد لميزانية موجودة عالية موجودة اللي هي الآن في طور الإنجاز في مدن أخرى في مناطق أخرى. فهناك بناء مقرات للعصبة أن يكون الشرط المتفق عليه أن تكون على نفس الهندسة المعمارية في جميع المدن المغربية بنفس الشكل، وأن يكون بجوار كل عصبة ملعب بجميع المقاييس، سواء يكون بعشب طبيعي ولكن غالبيا سيتجه الاتجاه الى انجازه بعشب اصطناعي. لماذا هذه الملاعب؟ لكي لا تلتجئ العصاب الى بعض الجامعات وغيرها تستنجد رخص للملاعب، لاننا مقبلون على احداث منتخبات. عصبة سوس قلنا بالجانب الاداري او الواجب او اللازم الاداري، فراسلنا السيد والي واتصلنا في مكتب مديري بالسيد مدير جهوي الاستثمار وطرحنا الملف، ونحن ننتظر طلبنا من الاخوه من الساده ان يخصصوا مساحه عقاريه او عقاري لحوالي 5 هكتارات
لإنجاز هذا المشروع ولإنجاز نحن لسنا مقتنعين بمبدأ واحد. لماذا؟ لأن يتم إنجاز ملعب وبجواره كذلك مركز تكوين جهوي تابع للعصبة وغيرها من هذه الأفكار اللي ممكن أن تتوارد علينا مستقبلا، ولكن على الأقل أن نجد لها مجالا لتطبيقها. للأسف الشديد وهذه المناسبة باش نوجه نداء السيد والي جهة سوس مصرعة باسم كافة أندية العصبة وباسم كافة أندية العصبة أن يتم التعجيل بتخصيص وعاء عقاري، لأن المبلغ المالي مرصود وموجود في ميزانية الجامعة فهو مستعد للأداء ولإنجاز هذه المسألة. إذا سابقا كنا نشتكي ونصيح لغياب الإمكانيات ووجود العقارات، الآن أصبح العكس. إعلانات باش نقولوا باختصار. اللجنة التقنية التابعة لعصبة سوس غادي تنظم تكوينات الأيام القليلة القادمة إن شاء الله في الإعداد البدني واحد في كرة القدم كنقول لي الأطر في الأطر في الإعداد البدني. الإعداد البدني البطولة غيبدا خاص الإخوة يكونوا مهيئين. كرة القدم داخل القاعة أو مدربي كرة القدم داخل القاعة، مدربي كرة القدم النسائية، مدربي كرة القدم القاعدية، مدربي كرة القدم الشاطئية، مدربي حراس المرمى. فعلى المدربين والأندية الراغبين في الاستفادة من هذه التكوينات تحت طلب تسجيل في العصبة أو المتواجد بموقع عصبة الإلكتروني. الإعداد الثاني دورة تكوينية في الإعداد البدني اللي غادي يأطروا كل سي عبد الواحد الفارس المعد البدني لفريق حسين تقادير، وكذلك السي عبد العالي الرفادي اللي غادي يكون لفائدة مدربي الأندية المضوية في لواء العصبة يوم الجمعة ابتداء من يوم الجمعة 10 أكتوبر. فعلى الراغبين كذلك من الاستفادة من هذه الدورة التكوينية أن يلتجئوا إلى موقع العصبة أو إلى سحب طلبات الترشيح في العصبة. كذلك لا بأس أننا كنتكلموا عن التكوينات نعطي الأرقام أن عصبة سوس إلى حدود اليوم كونات 199 مدرب دبلوم دي، 81 مدرب دبلوم سي، 18 مدرب دبلوم بي، جوج مدربين من دبلوم أ، 3 ديال لي ديبلوم فوتسال كرة القدم داخل القاعة، 18 ليسونس ديال حراس المرمى، 1 ليسونس ديال كرة القدم الشاطئية، 2 ديال المكونين لي فورماتور، 1 بريباراتور فيزيك. إذا كتلاحظوا بأن عندنا واحد النقص كبير جدا بعض التكوينات، لذلك غنفتحوا المجال. وهذه المناسبة كذلك باش نتوجه واحد شي نداء كان على الإعلان أن عصبة سوس فكرنا باش ننظموا دورة تكوينية في الأيام القادمة لهذوك المدربين الأحياء اللي كيكونوا فوق الأحياء اللي كيديروا دوليات وكيديروا كذا،
لانهم هما اللي باقيين عندهم هذاك الفيز بالفوتبول وكيمشيو كيقلبوا. هذوك الاخوان اللي عنده رغبه باش يتكون يجي للعصبه ويسجل الاسم ديالو، نسخه من بطاقه الطفل الوطنيه، 3 ديال الصور ديالو، باش غادي تنظموا دورات تكوينيه بشكل دوري. كل 15 كيجي يحضر. حتى الدورات التكوينيه اللي كنقول كره القدم القاعديه وكره القدم كل اسبوع كاينه دوره تكوينيه. الا كان داير واحد المدني الاسبوع الاخر ديال كره القدم داخل القاعه. وقيس على ذلك هذه المساله اللي بغينا ننتظموا منها كذلك خلال هذا الموسم. كذلك كاين لقاء مع الكتاب العامون بعد مباشره بعد ان شاء الله لاطلاعهم على المستجدات وطريقه مد الملفات الطبيه، لاننا اضعف عصبه الاخوان الله يخليكم تحملوا شويه مسؤوليتكم. حنا اضعف عصبه على المستوى الوطني في الاستفاده من الملفات الطبيه. التامينات كتأدى وما كتستافدوش من التامينات، حيث الناس ما كيهملوا هذوك التعبئه ديال هذوك الملفات. مباشره بعد ان شاء الله ننظم دوره تكوينيه خاصه لهذا الجانب. اخبار ان كان اشكال خطير جدا ولنا الشرف في عصبه سوس والمكتب المدير عصبه سوس انه دق ناقص الخطر في موضوع التامينات. لقينا اللاعب الثمن ديال التامين ديالو 20 درهم من كل لاعب، سواء في الصغرى وفي القسم الثالث وفي الرابع. طرحنا المشكل، جمعنا رؤساء الوسط مدينه الدار البيضاء، اجتمعنا مع شركه التامين، طرحنا الاشكال على السيد رئيس العصبه رئيس الجامعه، ولنا الشرف ان شراره انطلاق هذا الملف كانت من عصبه سوس. الان انتقلت قيمه تعويض التامين من 20 درهم الى 189 درهم. كان شرط كذلك العصبه سوس ان يكون الحكام مؤمنين، لان الحكام عمرهم ما كانوا مؤمنين. والدليل خذوه خالد رمسيس ضحيه ديال انعدام التامين. المناديب غير مؤمنين. كان شرط العصبه سوس ان تقود هذه الحمله حتى اصبح المندوب مؤمن، الحكم مؤمن، مسيري واداري العصبه مؤمنون. وغيروا بالتامين كتعرفوا بلي ان التامين قد ما كان القيمه التعويض ديال التامين قد ما كانت القيمه التعويض ديال التامين قليله، كيكون التعويض على الاحداث كذلك كتكون قليله. قد ما ارتفع القيمه ديال التامين كترتفع كذلك بالمقابل التعويض. غادي يكون عندنا اجتماع مباشره بعد العيد ان شاء الله مع رؤساء الاسر ومسؤولي هذه الشركات التامينيه والمسؤولين الجامعيين لتفعيل هذه الاتفاقيه. وكان شرط كذلك باش حتى شركه التامين يكون عندها شويه ديال التشجيع باش يكون عندها اتفاقيه لمده 3 إلى 5 سنوات، لان كانت اتفاقيه كتتم غير لمده سنه واحده. الان غتكون شركه التامين عندها متسع من الوقت كذلك للتبع في هذه المساله. استسمحكم في باش نقدموا بالشفاء العاجل اخينا السي مصطفى الدريوش، عضو المكتب العصبه السابق الذي اصيب في احدى عينيه باعتداء اللي ممكن ان يؤدي به الى فقدان احدى عينيه، فكنتمنى له الشفاء العاجل وكنتاسفوا على الحدث اللي وقع لهاد الاخوان. ومره اخرى كنشكركم على مجهودكم في تغطيه هذا الحدث.